السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا حبايبي؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. لا ما بيتقفلش، لا. صباح الخير عليكم. صباح يا محمد. يا جماعة، لقيت في التعليقات بيقولوا انتوا ازاي قاعدين كلكم مع بعض. حبايبي احنا واخدين شقة لوحدنا في اليومين اللي ابو ملك قاعد فيهم. يعني احنا مأجرين شقة لوحدنا، مش قاعدين كلنا مع بعضنا، لان ما ينفعش هي اصلا اوضة وصالة، اوضه وطرقه زي ما بيقولوا. فمش هينفع ان احنا كلنا نبقى قاعدين فيها. فانا ابو ملك والعيال واخدين شقه، هي نفس الشقه اللي احنا قاعده فيها. وام ايمن اخذت الشقه اللي كانت فيها هبه الصغيره اللي جنب منها. الناس كانت بتسال طريق البحر على من البحر للبيسين، للفيلا قصدي. بصوا انا طالعه من الفيلا اهي، الفيلا اهي ورايا، وهوريكم البحر دلوقتي امامي اهو. ادي البحر امامي اهو يا جماعه. تاني مره وريتهولكم اول مره. فبصوا يعني دقيقه للبحر، دقيقه للبحر، اقل من دقيقه يا جماعه اهو. يعني دقيقه. بصوا يعني الواحد لو يعد الخطوات ممكن 50 خطوه كده برجليه يعني. فالمسافه بسيطه خالص وقليله. في عندكم كافيتيريا زمرد الابيض اهي في الوش، والبحر امامكم. بصوا شايفينه عمال يقرب ازاي. فيعني المكان جميل ومكان حلو. تعالوا نشوفوا بقى البحر على الصبح كده شكله عامل ازاي. بصوا حبايبي الكافيتيريا اهي. وفي كمان مكان طبعا الغيار ب5 جنيه الرسوم. وفي هنا الرجاله بيشطفوا بقى هنا في الدش اللي هنا دوت وبيغيروا كمان هنا. طبعا في ناس اهو بصوا صحيه بدري عماله تلعب اهي. انا صورتكم ما تخافوش. انتوا شايفين كده البحر جميل شكله حلو قوي زي ما انتوا شايفين كده. بصوا كمان ايه دي البحر. شفتوا وصلنا بسرعه ازاي؟ الناس اللي بتقول بس في موجه بسيطه يعني، بس ايه النهارده الجو حلو، جو جميل ومش حر قوي وصباحي كده. بصوا ايه الجمال ده. طبعا الشباب بصوا بيجوا بقى من البدري. طبعا بقى كل ده هتملقوه كده ساعه وتلاقوا الناس ما شاء الله. انا طبعا جايين بدري الساعه 6 دلوقتي الصبح. على الساعه 7 8 تلاقي الناس ده ما شاء الله اتملى، لان هنا الاتوبيس بقى بيتملى وكده اهوت، فبيبقى خرافه. وهنا كده حبيت اتصور انا ومحمد ورحمه، صورنا سوا كده صوره بقى على البحر كده، كان جميل جدا. بعد كده تعالوا نشوفوا ايه اللي ورانا. بصوا حبايب قلبي، انا خدت الكبه كده من عند عم احمد. عايزين خلاط، عايزين كبه، عايزين مكوه. هي الاجهزه بتبقى موجوده عنده. لما تحتاجي مثلا عايزه تضربي طماطم، عايزه تفرمي بصل، عايزه تعملي اي حاجه، بيبقى هو موجود عنده اهو. فانا هاخده دلوقتي هعمل بيه اضرب بيه بصل وطماطم. انا عايزه الكبه مش عايزه الخلاط. يلا بينا نشوف هنعمل بيها ايه، وبعد كده بقى ايه نغسلها له ونرجعها له تاني. مسكت الكبه حبايب قلبي كده هو، ببتدي بقى ايه هعمل فيها البصل والطماطم. ولو عندك قرن فلفل كده اخضر هيبقى حلو قوي برضه. هنضرب كده بقى، نحط البصل كله هنا في قلب الكبه. او بصوا بصل وطماطم بس. بس انا صراحه الفلفل الاخضر خلص من عندي فما حطيتش بقى، كان نفسي يبقى فيه فلفل اخضر يبقى جميل قوي في الشوي كمان. المهم ان انا ايه حطيت كله كده، وبعد كده بقى ايه هبتدي احط الغطا بتاعه. احط حبه ملح الاول علشان يتفرم معايا كويس. انا عايزاه مفروم ناعم جدا، عامل شبه الجوسي كده. بعد كده بقى ايه هنحط بقى ايه شويه فلفل اسود حبه حلوين بردك معاهم، وهنضربهم مع بعض اهو. بصوا حبه كده حلوين هنحطهم بقى كلهم هنا. بعد كده هغسل ايدي. بعد كده بقى ايه نكمل ايه مع بعضينا بقيه شوف الاكله دي هنعمل فيها ايه. بحاول بقى ايه احطه كده، مش عارفه مش مظبوط، بحاول اجيبه شمال واجيبه يمين. يا ترى انت معمول ازاي يا عم الحاج؟ يلا بينا.
المهم ان احنا هنضربه كده ضربة كويسة. بعد كده حبايبي جبت الحله الكبيره ديت عشان يعني واسعه. هنبتدي بقى احط اللحمه اللي هي دي لحمه بلدي ام ايمن جايباها، فهحطها كده بقى في الحله كلها زي ما انتم شايفين كده اهوت. واقوم واخده حبه، بصوا افكها كده من بعضها. وبعد كده هجيب ايه بقى، هجيب حبه خلطه من البصل والطماطم، واقوم حطها عليها، واقوم ايه اعملها كويس قوي مع بعض او زي ما انتم شايفين كده اهو. بعد كده هجيب الكيس التاني، اهم حاجة عشان تشبع بطعم البصل والبهارات اللي فيها. ممكن تحطي سنة دبس رمان، تحطي حبة باربيكيو صغيرين، بتبقى حلوة قوي في الشوي صراحة. طبعا الحاجات دي ما كانتش متوفرة. فالمهم بقى جبت الكيس التاني اهو زي ما انتم شايفين. طبعا هتقولوا ده ياما يا جماعة، احنا عددنا كبير ما شاء الله، يعني عددنا كبير جدا. فطبعا اللحمه دي لما بتشوي طبعا انتوا عارفين انها بتخس شويه عن ما هي كده ما انتوا شايفينها ما شاء الله. بس كده. بعد كده بقى ايه بردك اهي فكيتها كلها ايه زي ما انتوا شايفين. طبعا ما فيهاش ولا اي نقطه دم لان انا صفيت كل اللي فيها، ما بقاش فيها اي حاجه كده زي ما انتوا شايفين. بعد كده بقى ايه هجيب تاني حبه بصل بالطماطم كده ورشرشهم معاها. اهم حاجه ان ايه كل دوت يتشرب ويبقى كله واخد طعم واحد، ما يبقاش في جزء وجزء زي ما انتوا شايفين اهو. بقيت اجيب من تحت كده لفوق. بعد كده هجيب الكيس التالت واقوم حطاها بردك نفس الحكايه زي ما انتوا شايفين، او بقطعه كده واقوم فضياه كده بردك، اقعد افركه كده واحط بقى باقي اللي موجود في قلب الكبه كله، افضيه كله اهو عليه اهو زي ما انتم شايفين كده. وبعد ما افضيه عليه بردك هقعد اقلبه كله كويس. وبعد كده بقى ايه هغطيه واحطه في التلاجة. يعمل بقى ايه، تسيبيه بقى ساعتين 3. المهم انه كله يتشرب ويبقى حاجة واحدة زي ما انتم شايفين كده. زي ما انا بقعد كده بعمل له مساج بعمل له مساج من كل ناحية عشان ياخد كل البهارات والبصل والطعم البصل والطماطم كله يبقى فيه كده، هو يبقى جوسي ويبقى طري في قلب الشوي. بس كده اهو شايفين عملته بقى كده كله خلاص كده اخد الخلطة كلها. هروح بقى اغسل ايديا والم بقى ايه كل الحاجات ديت اهو زي ما انتم شايفين كده. غسلت ايديا اهي. بعد كده هروح الم بقى ايه احطه في التلاجة، واقول لكم هحطه في التلاجة وارجع لكم تاني نشوف هنعمل ايه تاني. يلا بينا نخشوا عند فطومة، شوف عاملة ايه يا فطومة، بتروقي؟ يا اختي اعمل فيديو الروتين ورايا. يلا اعملي روتين، الروتين جميل. صباح الخير صباح عليكم، الخير. عاملين ايه؟ هتفطروا؟ عندي في فول وفي فلافل وفي جبنات. مش عارفه والله. صحيح. لسه ما رسوش على حاجه. في فيديو بسطرمه هو لو هتعمليه، وفي جبنه قريش. انا الغدا كده هتتاخروا فيه عقبال ما تيجي فاطمه عشان نبقى كله متاكل مع بعض كويس. خلاص يبقى نعمل فطار بقى كله. خلاص اروح اقلي لكم الفلافل وطلع انا مطلعه الفول وانت اعملي البيض عندك واعمل الجبنه القريش وطلع العيش. وفي جبنه تركي بردك، وفي جبنه بيضه، وفي جبنه فلاح. فول يا اختي واحد في فول ما انا هطلعه اسخنه واحبشه. خلاص هتاكلوا فين بقى؟ عايزين مكان واسع. تاكلوا في الجنينه زي ما بالدبان. فتح شمسيات. ما هو مفتوحه الشمسيات. لا خلاص. هعمل البيض دوت والبتاع دوت ونشرب فوز الغسيل واعمل لكم فيديو روتين. اعمل لكم فيديو روتين. يعني هتاكلوا الاول ولا هتعملوا الروتين الاول؟ لا هاكل الاول. خلاص ماشي. يلا بينا يا جماعه نروحوا نعملوا الفطار ونرجع. طبعا انا مش هصور عشان انا كل شويه اصور فطار زهقت. هعمله مش هصوره. ايوه بس لو هنا حبايب قلبي غسلت بقى المواعين بقى اللي عملت فيها كده الفول والاطباق كده اللي كنت عامله فيها السلطه. هنشوفه دلوقتي مع بعض ايه بعد ما اغسل المواعين دي كلها. هو مش ياما يعني الحمد لله. انا اوريكم كده اقل حاجه، وبفضي كده لو في اي حاجه في الحوض كده من الخضره ولا حاجه بشيلها كده وارميها في الزباله زي ما انتم شايفين. بعد كده بقى هبتدي اشطف كده الحاجه اللي انا غسلتها، وكمان غسلت الكبه بتاعه الحاج عشان برضك اديها له عشان ما يبقاش ورايا اي حاجه تاني.
اهو زي ما انتم شايفين كده، شطفت له الحاجه كلها، شطفت الحاجه كده وخلصت هنا اهوت. وبقيت ايه امسح كده والمم بقى ايه الحاجات دي كلها كده عشان ما يبقاش فيها اي حاجه. المشط طبعا العيال كانوا في الحمام وسابوا لي المشط هنا بيصرخوا وهم في الحمام علشان عشان يعني هو في وسط الميه كده ومصرحين يسلكوا بسرعه فيقوموا مخلصوا. طبعا هلم كده زي ما انتم شايفين اهو، ورجعت دي مكانها وبعد كده مسحت هنا. طبعا بقى لما المواعين دي لما تعمل هحطها بقى ايه في مكانها في قلب المكان. هنا بمالك بقى خليته يعمل لي كده السلطه. ده بيعرف يعني، هو بيحب يعمل السلطه، حتى هناك في البيت برضه يحب هو يقطعها ويعملها كده ويظبطها. طبعا انا مش هحط بصل دلوقتي لان البصل ما يبوظش السلطه قصدي. فالبصل ده اخر حاجه اما تيجي تعملوا الاكل يبقى حطوا لو انتوا حابين يعني بصل في قلب السلطه. هنخلص بقى كل ده وترجع لكم تاني. بصوا كده حبايبي، محمد اهو هيعمل لنا بقى هو السلطه عليه تقطيعه حلوه في السلطه زي ما انتم شايفين كده. سلطه ياما اهي، جزر وخيار وقته وبقدونس وشبت وجرجير. هنعمل سلطه كبيره منها للفطار ومنها كمان للغدا. عامل يا محمد؟ تمام والله. ايه رايك في مطروح؟ تمام والله. وعجبك الشاليه؟ عجبك الفيلا هنا؟ ده اساسي. احنا هنعملها كل سنه ان شاء الله، مبادئين العمر ان شاء الله. ان شاء الله. عجبك المكان يعني احنا كل الذوق والمكان زي الفل وكل حاجه نضيفه قوي والله. طب الحمد لله. اهو واحد اهو لسه جاي اول مره يجي المكان عجبه. ويكفي كمان ان معايا مملك في الدنيا. الله يكرمك. هنعمل الحاجات دي بقى وبعد كده نرجع لكم تاني. شايفين التقطيعه؟ شايفين تقطيعه الطماطم؟ اني احسده على هذه القطعه. ده كده حبايب قلبي فطرنا. بدل ما قلنا هنفطر بقى بره، لقينا في ناس ما شاء الله يعني بره كتير، فعشان يعني الاحراج وكده فدخلنا البلكونه بتاعه هبه وحطينا كل الفطار كده فيه زي ما انتم شايفين كده اهوت. علشان كلنا بقى هنتلم. وعملنا بقى ايه سندوتشات للولاد، والكبار طبعا قعدوا على الكراسي وقعدوا يغمزوا. وانوسه ما شاء الله اهو قاعد معانا بيحب البطاطس المقليه. بسبوسه، انتي بوسي، انتي بسبوسي حبيبي. كوتشي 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 انتي كوتشي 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 عامله ايه؟ انتي عامله ايه النهارده؟ هنا مأنسانه؟ مش انتي مأنسانه هنا؟ هيكا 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 كوكو. حبيني انا. فتحة بقها، فتحة بقها، فتحة بقها. ايه يلا بينا نروق البيت، احنا مش فاضيين كده. الأوضة عشان هنمسح بقى الأرض كده نخليها نضيفة بالشرشوبة. طبعا في شرشوبة هنا في كل أوضة، وفي مكنسة وفي مساحة. فاحنا بقى هنمسح كده الأرض وبعد كده نرجع لكم تاني. حد عنده جمال كده، حد عنده شياكه كده، ناس حد عمالة تضحك ازاي؟ ها حد عنده بيض يا لهوي تضربه. ها اضربي قطه، اضربي هيبقى انت ايه القمر ده؟ سوسو بس عاوز سيبوالي بتاعت انا دي فاطمة دلوقتي تيجي وتاخدها منك مش هتديها لحد. لا يا اختي لا، العركة هتدور عليكي. تعمل معايا انا واجب عشان انا ملبساها ومنضفاها. ايه الحتة دي قمر يا ناس، سكر يا ناس. هنونة انت عارفة انت عارفة اسمك؟ بصوا يا جماعة احنا كده في استقبال بنت خالتي فطومة، انا وام ايمن مستقبلين. بص علي السواق بيضحك علينا. واقف فاتح بقه، شايفينه؟ اتشهرت يا علي على اليوتيوب. اتشهرت اهو. ايه يا علي عمال تضحك علينا انت؟ ما عملتليش لايك امبارح. قلت لي انا والمدام والاولاد والعيله كلها تعمل لي لايك، ما عملتوش لايك. خد يا بنت، خد منه الشنطه، يلا خد الشنطه. الحمد لله على السلامة يا حاج. الحمد لله على السلامة يا حاج، الحمد لله على السلامة. ليبيا نورت.
مطروح نورت. جايبه العزام كله معايا وهي جايه، نادي العلم من جوه، نادي محمود. يا محمود تعالي شيلي مع خالتك. انت معاك يا هنا يا محمود تعالى. بصوا عندكم في الاوضه وميه وجايبه بسكوت. ده انا هروح انتقم من البسكوت ده. فاكره لما كانوا بيخبوه وانا الاقي بالصدفه. عامله ايه يا فطومه؟ الحمد لله على السلامه. هي كده بقى لما تحلو بالعيله كلها. دام العيله كلها جت يبقى احلى معاهم. بصوا غرقانين وجايين يسلموا. بايشين في الميه كله بايش. ادخلها فين؟ يلا الحمد لله. يلا بقى هسيبها ترتاح عشان ما نتعبهاش. خرابي يا نعم. بصوا يا جماعه جايبه عيش فطومه وجايبه ايه ده يا بيه؟ ايه اللي في الكيسه الصغيره؟ جايبه جبنه تركي وبيفي وحلاوه. عندنا احنا ماشي. وجايبه ايه ده؟ تونه فول. اهم حاجه اللبن ده. وشيلوا لي كيس. وجايبه العصير جايبه لنا فول علب وشاي. وجايبه فروتي. ايوه كنا بنستنشع على الحاجات الحلوه دي. وجبنه قريش جبنه بيضه. ايوه وده بصوا علب الفول امريكانا. ايه ده امريكان؟ يا لاوي يا خرابي. مكتوبه بالشنطه. ايوه انا بحب الحاجات دي. هي دي الحاجات اللي بتقع. وبصوا جايبه اندومي. جايبه لنا احنا اندومي في الخباثه. بصوا جايبه لنا اندومي خضار. وجايبه جايبه لنا اندومي صج. وجايبه علب جبنه بيضه. اهم حاجه نجيب في الشنطه. وجايبه اندومي. يا سلام. بصوا يا جماعه وجايبه ريد عشان الدبان. وجايبه للاسنان. وجايبه لنا اهم حاجه انا كنت قايله لها الصراحه هتشيلي ابر عشان عندي رجلي وجعتني تاني جامد جدا. فجايبه لي ابر فيتامين وابر فولتارين. وجايبه علب بسكوت اهي زي ما انتم شايفين كده اهو. اهي. وجابت لي دواء الحساسيه بتاع هنا. وابر تانية اهي عشان احنا عظمنا ما اقولكوش عظمنا تعبانه. جايبه كل حاجات. شاطره يا فطومه. تسمعي الكلام يا فاطمه. ايه هبه عامله ايه؟ يلا بينا. هيا بينا. ده بتاع الاطفال بيستحمى في بتاع الاطفال. هو وعز يا صغنن انت وعز يا بيستخبوا تحت الميه. مش هشوفكم انا يعني. احسن حاجه هنا يا جماعه اللمه بتبقى حلوه. يعني بنصاحب على بعض وكاننا اسره واحده. بنهزر وبنضحك عز صاحبنا. وشفت ازيك يا عز؟ منور. انت من اسكندريه يا عز؟ من الجيزه؟ ده من مصر. يا منورنا. اصلي هنا. يلا بينا يا صباح ولسه كده. راح انا وهبه مشوار ان شاء الله يعجبكم. هنجيب منه حاجات باذن الله تعالى. ان شاء الله نوريكم الحاجه اللي هناك عنده والحاجات اللي احنا هنجيبها باذن الله تعالى. خليكم معانا بقى وما تروحوش في حته عشان تشوفوا احنا جبنا ايه. السنه اللي فاتت عندي نزيع عامله ايه هبه؟ لبسوا في بعض وش في وش. عامله ايه يا محمد؟ عامل ايه يا محمد؟ عامل ايه يا حاج احمد؟ الحمد لله. النهارده راكبين عربيه الحاج احمد هنتفسح. لا بص ايه هنتفسح. لا دي كده بتدبسك بقى. لا دي الموضوع من الاول ان هي حاطه رجليها فرق الموضوع معاها. رحنا هنا مصنع الزيتون. مصنع اوليف جميل جدا. الزيتون بتاعه حلو قوي وكمان الزيتون بتاعه جميل جدا ما شاء الله. عامل حاجات جميله. عنده كمان ازاي تحافظي على الزيتون. عامله بغلاف بلاستيك اسود زي ما انتم شايفينه كده اهو. وكمان عنده تبس بلح حلو قوي للانيميا اللي هي البرطمانات الصغيره. ده الربع ب15. البرطمان الصغير عامل 15 جنيه. وزيت الزيتون عامل 100 جنيه البكر. وكمان عامل في زيتون علب الزيتون الكيلو. الله ينور يا شباب. ايه الحلاوه دي؟ ايه الجمال اللي على السطوح ده؟ لازم اجي اصور. حد بص عليها انا. دي نوعت مرتين. حلو الشوي على السطوح. بصوا السطوح جميل ازاي والبحر كده شكله تحفه. احنا كده على السطح. منظر جميل قوي ما شاء الله.
ما شاء الله. الله بصوا شكل الغروب تحفة، شكل الغروب رهيب. الله ينور. اتصل بقى. الله ينور. الاكل جميل ما شاء الله. يسلم الايدين. خدي اقعدي يا يوسف حبيبي. الله احلى استثمار على السطوح يا جماعه. في حد من العيال ما اكل؟ انا عايزه. جنب ملك ايوه. بس اكتر. الله بصوا وبكده حبايب قلبي خلص يومنا. يا رب يكون عجبكم، ولو عجبكم حبايب قلبي اليوم الجميل النهارده ما تنسوناش في لايك وشير وسبسكرايب. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.